السلام عليكم شباب، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مبسوطين، ان شاء الله كويسين. اول ما نبلش الفيديو صلوا على النبي اخوي. اليوم جايب لكم فيديو كيف تحمي طيورك من السالمونيلا. اول شي شايفين هذا فلور فينيكول مصري، هذا فلور فينيكول مصري، هذا للسالمونيلا. هذا وقاية مش وعلاج، بس بزبط وقاية وبزبط علاج. شايفين؟ اصلا نحط الفراخ منه عشان ايش؟ بس وقاية يعني مش علاج، الحمد لله. وهذا رافع مناعة، بس مش مع بعض اثنين. اول اشي بنحط فلور فينيكول، شايفين؟ بعدين باسبوع نحط رافع مناعة. اول اشي بننظف، بعدين نرفع مناعتهم عشان ايش؟ الفراخ يضلوا بصحة كويسة. هاي طبعا الفلور هذا، نحط اول اشي هيك، هذا ممتاز. فين؟ هذا بيجي سنتي على اللتر. فين؟ هاي مشربي اللي عندي 5 لتر، 5 6 لتر. حط لها قديش؟ 5 سنتي. هاي 5 سنتي. ها، بسم الله. رافع المناعة زيه يعني، بس مش هسه رافع المناعة. رافع المناعة جيبه من هذا، ممتاز. ممتاز رافع المناعة عند الفراخ، خاصة بتكون الفراخ بواقي 3 ريش. أنا في عندي منهم بواقي 3 ريش. فين؟ برضه كويس. صعبوا طبعا، عطشوا الفراخ انتو. هذا بضل عنده طبعا، ما بتغير عادي، خليهم عنده من 3 أيام ل5 أيام يعني الوقاية. والعلاج نفس الاشي كمان، من 3 أيام ل5 أيام. هاي الفراخ في الشفر هذا روح لي، هذا كان ضايع، روح. سقعت لهم مي. هاي المي، هاي حطينا لهم الفلور، المي، شايفين؟ ينزلوا يشربوه. هذول كل فترة وفترة حطوا لهم زي هيك، حطوا لهم فلور ورافع مناعة لو بالشهر مرة. كويس للسالمونيلا، لو كان طير مسلمن انت مش داري، ممتازة. وان شاء الله الموسم هذا يمرق على خير، والكل ان شاء الله يستفيد. كل واحد بربي زغاليل ان شاء الله انه يستفيد فيهم. الواحد مرات والله بربي ومتعب، واخر اشي كله بموت، بس ان شاء الله خير. شايفين؟ هسه بخليهم عندهم انا لما تخلص، يعني بدها 3 أيام مع الشوب هذا، بدها 3 أيام على المسوية، يومين 3 بالكثير بتكون خالصة. تقدر تعمله ل5 أيام، هو العلاج 5 أيام والوقاية 3 أيام. إن شاء الله تكونوا استفدتوا في الفيديو. إن شاء الله موسم خير على الكل، يعطيكم العافية،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.